دايما كنت بسأل نفسي سؤال: هو اخوان بيزيرا ده لو اتصاب، ايه الشكل الهجومي بتاعنا؟ يعني احنا هنهاجم ازاي او هنعمل ايه؟ مباراة النهارده الزمالك كان بيلعب طلائع الجيش. المباراة دي بتبين لك فرق المدربين، فرق المدرب عن اللي دماغه شغالة عن اللي دماغه عطلانة. واحد زي فريرا ده تحس ان هو عامل زي المدير الفاشل اللي في الشركة اللي قرفك، وان انت عمال تدعي عليه كل يوم يا رب تجيله مصيبة تاخده. تحس ان اللعيبة كانت بتلعب فرحانة انه مشي. خلاص بقى كفاية عليه كده. تعالى بقى لاحمد عبد الرؤوف، راجل يعني فاهم، مركز. ومش قصتي ان هو يكمل، او مش بحكم عليه، يعني مش قصتي ان هو هيكمل او ما يكملش، او هو مدير فني جامد ولا لسه في بداياته. دي مش قصتي خالص. انا بوريك فرق بس بين ده وبين ده. واحد مركز وفاهم والتاني ضايع. اول تلت ساعه الوينج بتاعه اتصاب، راح جاي سحبه ونزل عدي. قلب الطريقه 4-4-2 سهله وبسيطه، ما فيهاش افتكاسه. قلب الطريقه 4-4-2 وراح جاي قلبها تاني في الشوط التاني 4-2-3-1. راح جاي مرجع فتوح ورا، نزل فتوح لعبه باك شمال، وطير بنتايك قدامه وشيكومانزا ناحيه اليمين. والحسنه برضو اللي عملها انه سحب حسام عبد المجيد ونزل الونش مكانه. ويسال اي زملكاوي النهارده لما اخوان بزيرة ده اتصاب، كل الزملكاويه حطوا ايديهم على قلبهم، قال لك خلاص احنا هنكمل الماتش ده 1-0، يا رب نكمل كده 1-0 يعني الدنيا تمشي. الراجل غير واشتغل وقلب الطريق اكتر من مره، ووراك كوره، وراك كوره. فانت النهارده انا ما بحكمش على المدير الفني ده وبقول ان هو مش يكمل او ما يكملش، دي مش قصتي خالص. لكن انت عندك ماتش جاي، عندك السوبر المصري، هتلاعب بيراميدز، فرقه بتلعب كوره وفرقه تقيله يعني. فكان عندك النهارده مشكله في المساحات، الخطوط، عندك مساحات بين الخطوط. لو لعبت بيراميدز بالطريقه دي، بايا كانت الطريقه اللي انت هتلعب بيها، بس المساحات دي موجوده، هتعمل لك مشكله مع بيراميدز. فلازم دي تتقفل. عندك الاهلي النهارده تعادل مع المصري، بقى الفرق بعد ما كنا راكبين الدوري فرق 8 بونت، بقى النهارده فرق بينك وبين الاهلي فرق بونت. فانا بالنسبه لي افضل ان هو يكمل. لو ماشي كويس افضل من اي مدير اجنبي يجي، لازم يكمل.